السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم. نتمنىكم تكونوا مزيانين، احوالكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في وصفات امي ناجحه. اليوم غادي نشارك معكم هاد البسبوسه بالفينو، بسبوسه اللي كتجي خفيفه وهشيشه. المهم ما غاديش نسقيوها، ما نحتاجوش نهائيا نسقيوها، كتجي رطبه. القوام ديالها هانتوما كتشوفوا كتجي زوينه بزاف وما كتاخذش معنا وقت لا في الطياب ولا في التحضير ديالها. ندوزو ان شاء الله نتعرفوا على الطريقه والمكونات. ومن قبل نبغي نقول لكم ما تنسونيش من لي لايك طبعا ومن الاشتراكات ديالكم، واللي جربتها فيكم تخلي لي واحد التعليق كيف جاتها، واش زوينه. كيف ما ديما، كيف ما كنقول لكم دائما، التعليقات ديالكم كتكون مقبوله، سواء كانت يعني انها بالاعجاب ولا من غير الاعجاب. عفوا. المهم دائما راها مقبوله، نستافدوا من بعضياتنا، حتى الا كانت ناقصه شي حاجه ولا زايده شي حاجه نحاولوا نخلقوا واحد التوازن. ندوزو ان شاء الله الوصفه ديالنا. بالنسبه للوصفه غادي انا خدمت اليوم غير بجوج كيسان ديال الفينو، يعني وراك شفتوا القوام ديالها كيف جا، يعني ما كتجيش غليظه بزاف. الا بغيتو تجيكم غليظه بزاف على داك القياس اللي شفتو، غادي ديروا 4 ديال الكيسان ديال الفينو. وطبعا على حساب الطاوه، الا كانت عندكم الطاوه كبيره بحال هذيك اللي شفتو، هذيك راه عندي طاوه كبيره ماشي يعني يعني القطر ديالها راه كبير باش كتجيكم كبيره، يعني دفتو 4 ما تجيكمش هكا غير طبوزيه كيف ما كنقولوا، غير مطبزه وما تعجبكمش. المهم خذوا المكونات على حساب الطاوه اللي عندكم. بالنسبه كيف ما قلت لكم، بالنسبه للمكونات انا احتاجيت هنا واحد جوج ديال البيضات، واحد القبيصه ديال الملح، شويه واحد راس معلقه تقريبا هكا، والسكر خديت منه تقريبا واحد نص كاس ديال السكر. بالنسبه للسكر هنا الا بغيتوها تجيكم حلوه في هذا القياس اللي درت انايا، يعني كنتو غادي ديروا نفس القياس، تقدروا ديروا كاس لا ربع حتى الكاس ديال السكر. الا بغيتوا الحلاوه بغيتوها ما تجيكمش حلوه، انا بالنسبه ليا هنايا ما جاتنيش حلوه، يعني عاديه، وهذا هو القياس اللي بغيت، داكشي علاش ما كثرتش سكر. المهم السكر على حساب الذوق اللي بغيتو نتوما. كيف ما شفتوا درت المهم بالنسبه للتنسيم نسمت بالفاني ونسمت بواحد القشور ديال البرتقاله، درتهم بجوج. الا بغيتو الا كان عندكم غير واحد غادي ديروا واحد، بغيتو تنسموا بجوج راه كيكونوا احسن، كيعطيو واحد المذاق للكيك ولا البسبوسه صراحه ولا الحرشه. هذا الخليط ديال الفاني والقشور ديال الحامض ولا البرتقال كيجي زوين. بالنسبه للزيت حتى هو بنفس الكاس اللي عبرت به السكر غادي نعبر به الزيت، وغادي نعبر به الدقيق كاس لاروب ديال الزيت. طبعا بالنسبه للناس اللي كيبغيو يعني المقادير بالملي والغرام راه غادي نخليهم لكم في صندوق الوصف بالملي وبالغرام. طبعا صافي كنخلط عادي، غير كنخلط هذوك العناصر حتى كينسجموا ليا، وكنضيف عليهم واحد العلبه ديال يوغورت طبيعي. بالنسبه لليوغورت هنا الدور ديالو يعني كيغنينا على اننا نسقيو هاد البسبوسه ديالنا، كيخلي القوام ديالها كيجي رطب وهشيش وخفيف، ما تستدعيناش اننا يعني نسقيوها، ولا ما كيجيش معنا القوام ناشف نهائيا، يعني ما كتجيش شاحته انت كتاكليها وكتحسي يعني ناشفه في فمك، بالعكس كتجي رطبه. الا كان من الاحسن نديروا يعني هاد اليوغورت الطبيعي. الا ما كانش غادي تعوضوا طبعا بالحليب، ديروا قياس الحليب. فعود ما غديروا كاس ديال الحليب ويوغورت غادي ديروا جوج كيسان ديال الحليب طبعا. صافي وكنخلط هاد المكونات، ومن بعد غادي نضيف عليهم واحد الكاس ديال الحليب بنفس الكاس طبعا دائما. هادو هما المكونات، وغادي نضيف عليهم السيمولا ولا الدقيق الفينو ولا دقيق القمح الصلب. كنحاول نوضح هاد المصطلحات كاملين باش كلشي يفهم وصافي. بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش الفينو، لان الفينو حنا معروف عندنا كيف ما كتعرفوا في المغرب، يعني مناطق اخرى ما معروفش بالفينو، معروف بالدقيق القمح الصلب ولا معروف السميده رقيقه بزاف ولا السميد الناعم. المهم هذا هو السيمولا اللي غادي نضيف جوج ديال الكيسان.
كل كاس راه كيوزن الا ما عمرتوش كيوزن 100 غرام. انا بالنسبه لي هنا راه عامر شويه، يعني 100 غرام واحد شويه. انا راه غادي نخلي لكم في صندوق الوصف بالضبط وبالتفصيل. نضيف عليهم واحد الخماره ديال الحلوى القياس ديالها هنايا عندي انا فيها 15 غرام، تقدروا تضيفوا جوج ديال الخمارات 8 غرام صافي. وكنخلط لهاد الدقيق عفوا. وغادي نضيف عليهم المكون السحري فين ما كنقول لكم هذا المكون السحري كيجيني الضحك عليه، حيت راه سحري بصح. معلقه كبيره عامره ديال الخل، يعني الخل حتى هو كيعطينا واحد الهشاشه. المهم حتى هو زوين، راه سحري. لا قالوا عليه سحري راه سحري زوين. الا كان من الاحسن نضيفوه. خديت هنا واحد 3 ديال المعالق من هذا الخليط. بالنسبه للتزيين، هذه خطوه بالنسبه للتزيين. الا بغيتوها ما بغيتوهاش غادي تصبوا ديك الخليط ديالكم في الطاوه وتدخلوه للفران مباشره. بغيتو تزينوه غادي تاخذوا واحد 3 المعالق كبار اللي خديت من ديك الخليط، ضفت عليهم 3 المعالق صغار ديال الكاكاو المر صافي. وغادي نخلطهم ونديرهم في واحد البلاستيكه وبيهم باش غادي نزين. هذا الخليط كنحصل عليه ثقيل شي شويه كيف ما كتشوفوا، هذا هو صافي. غادي نديرو في البلاستيكه وغادي نزينو به هاد البسبوسه ديالنا. بالنسبه للفران انا فاش بديت كنبريباري يعني البسبوسه ديالي، شعلت الفران على 180 درجه من التحت ومن الفوق. وعاد دزت دوزت كنوجد هاد كنبريباريها صافي. من بعد ما عفوا مشى ليا الصوت، جاتني النحناحه ولا كيقولوا لها. المهم شديت هاد المقله كيف ما كتشوفوا راه عريضه، ماشي يعني الحجم ديالها ماشي ضيق، عريضه. دهنتها بشويه ديال الزيت ورشيت عليها السميده صافي. وكبيت فيها يعني هاد الخليط. انا بالنسبه لي هنا ما جاتنيش غليظه بزاف، راكم شفتوا القوام ديالها. بغيتوها تجيكم غليظه ديروها في مول هكا اللي يكون صغير، ولا ضاعفوا ولا زيدوا الدقيق، المقادير ديال الدقيق. هذاك الخليط الاسود كيف ما شفتوا حطيت فيه خطوط هكا صافي. وحاولت كنشرطهم على الطريقه ديال الملفاي، طريقه اللي بسيطه وسهله صافي. كتديو بشي عويد هكا وكتجيبو كتحصلوا على هذا الشكل صافي. والفران كيف ما قلت لكم شعلته على 180 درجه من التحت ومن الفوق. ولكن فاش دخلت دابا هاد البسبوسه طفيت الفوق وخليت غير لتحت، خليت لتحت حتى يعني شفتها بانها تحمرت من الجناب يعني ونشفت من الفوق. عاد شعلت الفوق تحمرت وخرجتها. وكتشوفوا هذا هو القوام ديالها. راه كتجي غزاله ورائعه تستحق انها تجرب. المهم ما تبخلوش عليا كيف ما قلت لكم دائما من لي لايك والاشتراك. وشكرا لكم، الى فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.